شعيرة ترويع الرضع لللطم والبكاء في الحسينية. أثبتنا في حلقات عدة تشابه شعائر الشيعة بالشعائر الهندوسية والبوذية والنصرانية واليهودية وغيرهم، واليوم هذه الشعيرة لم نرها في أي ديانة أو أي وثن يفعلها إلا الشيعة رأيناها عندهم، وهي أن يأتوا بطفل رضيع يحاول إبكائه في الحسينية من أجل أن يبكون على بكائه. شاهدوا. فاستخف قومه فأطاعوه. شعائر حسينية أم وساوس شيطانية؟